حدثت هذه القصة في مصر في محافظة الإسكندرية، حيث كانت هناك سيدة تدعى عزيزة، وكان الناس يطلقون عليها بعض الكلمات نظرا لأنها امرأة عاقر وزوجها كذلك وشقيقتها، فكلهم ليست لديهما القدرة على الإنجاب. وكانت عزيزة تعيش في أحد الأحياء في الإسكندرية مع زوجها وأختها التي طلقها زوجها لأنها لا تستطيع الإنجاب، وقد عاشوا هم الثلاثة في البيت، والجميع كان يعرف قصتهم أنهم كلهم يعانون من العقم، فأصبح بعض الناس يسخرون منهم. وقد كانت عزيزة واختها وزوجها في السابق في أوائل الثمانينات يرتكبون بعض الجرائم مثل السرقة والاعتداء بالضرب على الناس. وفجأة بدأت تشعر عزيزة بالنقص وتحقد على المجتمع بسبب بعض الناس الذين يقولون لها يا عاقر، فقررت أن تخطف طفل. وكانت هذه أول تجربة لها في عام 1983، فقد اتفقت مع زوجها ومع أختها أنهم يخطفون طفل، وقد خططوا لعملية الخطف قبلها ب9 أشهر. وعندما قررت ذلك كانت تبشر الأهالي والجيران وصديقاتها والذين تعرفهم بأنها حامل، وقد انتظرت 9 أشهر قبل أن تخطف الطفل لكي تثبت لهم أنها فعلا أنجبت بعد 9 أشهر، فلا يمكنها أن تحضر لهم طفل فجأة وهي لم تكن حامل. وفي أول أشهر قامت عزيزة بوضع بعض الملابس على بطنها لكي تمشي في الشارع والكل يراها ويعرف أنها حامل، وكلما مرت الشهور كانت تزيد من الملابس على بطنها، وقد كانت مصممة لمدة 9 أشهر أن تثبت لجميع الناس أنها بالفعل حامل. وفي يوم من الأيام، وكان هذا هو الموعد المحدد لخطف أحد الأطفال، أخذت عزيزة زوجها وأختها وذهبوا يبحثون في بعض مستشفيات الولادة التي تقع في الإسكندرية، وفي النهاية ذهبوا إلى مستشفى الشاطبي. وقد كانت مستشفى الشاطبي سابقا بدائية بعض الشيء، ولا يوجد الحرص الكافي من الطاقم الطبي مثل المستشفيات الأخرى، فرأوا أن هذه المستشفى هي المناسبة لتنفيذ عملية الخطف. وعندما جاءوا عند باب المستشفى قالت عزيزة لزوجها وأختها ابقوا بالخارج ودعوني أنا فقط أرى الوضع وأتأكد، وبعد ذلك ندخل سويا. قالوا لا حسنا. وعندما ذهبت عزيزة وكانت متوجهة إلى باب المستشفى أتتها أحد السيدات التي كانت تخرج من باب المستشفى وكان معها ابنها الرضيع، وقالت لها أرجوك يا سيدتي ساعديني. قالت عزيزة لها ماذا بك؟ قالت لا لقد أنجبت طفل الآن وخرجت من المستشفى لأن ليس لدي مال لأقيم بالمستشفى بعض الأيام، والآن أشعر بفقدان الوعي. قالت عزيزة لها أين هو زوجك؟ قالت لا زوجي مسجون وأنا وضع مادي سيء للغاية، لذلك اضطررت أن أخرج بسرعة. وكانت هذه هي الضحية الأولى لعزيزة، ولسوء حظها أنها قابلتها أثناء خروجها من المستشفى واستنجدت بها، فقالت عزيزة لها أعطيني الولد لأحمله عنك. وبالفعل أخذت الولد وذهبت وأعادتها إلى داخل المستشفى، وظلت تصرخ عليهم وتقول ألا تخافون الله، هذه السيدة الآن قد أنجبت وتخرجون سريعا. فقد كانت تتظاهر بأنها صاحبة الإنسانية، فاعتقد من في المستشفى أنها من عائلتها، وقاموا أخذوها مرة ثانية لكي يعالجوها وليعرفوا ما هي الأسباب في فقدان الوعي. استغلت عزيزة الفرصة وأخذت الولد وذهبت، وعندما استفاقت هذه الأم المسكينة ولم تجد ولدها بدأت تبكي وتصرخ وتتهم المستشفى في خطف ولدها. قالوا لها عندما دخلت المستشفى مرة أخرى كان معك أحد السيدات؟ قالت لهم نعم. قالوا لا هذه السيدة هي التي أخذته وذهبت، وظننا أنها من عائلتك لأنها هي التي كانت تحمل الطفل. فقامت الأم وذهبت إلى مركز الشرطة وأبلغت أن ابنها تم خطفه. وفي هذا التوقيت لم تدخل عزيزة بيتها ولا المنطقة إلا في منتصف الليل لكي تتأكد من أن لا أحد سيراها من الجيران ومعها
الطفل. وبعدما دخلت البيت قالت لزوجها وأختها: عليكم أن تأتوا لي الآن بمولدة، وعندما تأتي معكم وتصلوا إلى باب البيت قولوا لها أن ترجع مرة أخرى، فالمرأة قد أنجبت لحالها. قالوا لها: حسنا. وبالفعل بدأت عزيزة تصرخ وتقول: ساعدوني أنا سألت، حتى يسمع الجيران صوتها. وبالفعل أحضر الزوج عزيزة وأختها المولدة، وعندما أصبحت عند الباب قالوا لها: انتهى الأمر، الحمد لله، فقد ولدت صبي لحالها. فقاموا بالاحتفال بالمولود الجديد، وقد عرف كل من في المنطقة أن عزيزة أنجبت صبي. وقد ذهبت هي وزوجها وصنعت له شهادة الميلاد باسم زوجها، وقامت عزيزة بتربيته لما يقرب من 3 سنوات. وبعدها بدأ الناس يتكلمون عليها أنها ليس لديها غير ولد واحد، فقررت عزيزة أن تفعل ما فعلته في المرة السابقة، فقد ذهبت وظلت تبحث عن ولد يشبه الولد الأول داخل المستشفيات لكي لا يكون هناك اختلاف بينهما ويتم اكتشافها. وكانت تدخل المستشفيات وهي ترتدي الزي الخاص بالممرضات، وإذا بها تقع على الضحية الثانية، وقد كانت ضحيتها سيدة أنجبت 2 توائم. ففرحت عزيزة جدا وقالت: هذه هي الضحية المناسبة، آخذ واحد منها والثاني أتركه لها لأنني لا أريد أن أكسر خاطرها. وبالفعل دخلت عليها عزيزة بزي الممرضات وقالت لها: نريد فحص الولد وتنظيفه، اتركي واحد عندك وسأخذ الآخر وأرجعه بعدها وأخذ الثاني. قالت لها هذه الأم المسكينة: حسنا. بالفعل أخذت عزيزة الولد واختفت، فتم إبلاغ رجال الأمن بالواقعة. رجعت عزيزة البيت بالولد الثاني وفعلت ما فعلته مع الولد الأول من احتفالات وخلافه ليعرفوا أنها أنجبت مرة أخرى. وفي أحد الأيام قررت عزيزة أن تترك الإسكندرية قبل أن يكشف أحد أمرها، فقامت ببيع بيتها لجارتها وذهبت لتعيش في محافظة العريش لأن عائلة زوجها تسكن هناك. وبعد مرور حوالي 3 سنوات من خطف الولد الثاني قال لها أهل زوجها: أنت الآن أنجبت 2 ولك أكثر من 3 سنوات لم تلدي، نريد أن نرى مولود لكم جديد. وهنا قررت عزيزة خطف الطفل الثالث، فتظاهرت بأنها حامل وصبرت 9 أشهر، وفي الشهر التاسع ذهبت تبحث في بعض المستشفيات عن الطفل الثالث، فرأت عزيزة أنه قد أصبح على المستشفيات تجديد ليس كما في الثمانينات، فخافت أن تنفذ عملية الخطف من داخل المستشفى، وانتظرت عند باب المستشفى لتخرج أي سيدة ولدت حديثا. وفجأة رأت إحدى السيدات التي خرجت الآن ومعها ولدها وزوجها، فبدأت بتتبعهم إلى أين يذهبون حتى وصلت إلى بيتهم. بدأت عزيزة تراقبهم، وفي اليوم الثاني أثناء خروج هذه المرأة المسكينة من بيتها للذهاب للسوق تتبعتها عزيزة، وهذه المسكينة كانت تحمل المولود الجديد بيدها، فتعرفت عليها عزيزة وقالت لها: أنا أعمل في وزارة شؤون الرعاية الاجتماعية، ونقدم الرعاية للأمهات الذين عندهم أطفال والذين حالتهم المادية صعبة. قالت لها المرأة: جزاك الله خيرا، أنا زوجي يعمل حداد في السكة الحديد وراتبه قليل جدا ولا يستطيع أن يصرف على العلاج وخلافه. قالت لها عزيزة: أنا سأساعدك في كل شيء. قامت عزيزة بشراء بعض الأغراض والألعاب لها وذهبت معها إلى البيت بحجة أنها قالت لها: أنا موظفة في الشؤون الاجتماعية ونحن نجري زيارات ميدانية قبل أن نساعدك لكي نتأكد هل أنت فعلا محتاجة أم لا. صدقتها هذه المرأة المسكينة، وبالفعل بعد أن ذهبت عزيزة معها إلى البيت تعرفت عليها وعلى زوجها وأولادها، وكانت تضع عينها على هذا المولود الجديد. فقالت عزيزة لها: هذا الولد لابد أن تجري له بعض الفحوصات لأنه مولود حديثا. قالت الأم لها: حسنا، لكن أنا ليس لدي تكلفة المستشفيات والفحوصات.
الشرطة. قالت عزيزة: لا، نحن سنتكفل بكل شيء، غدا سأذهب معك للمستشفى وسأدفع لك كل التكاليف. وبالفعل في اليوم الثاني أخذت الأم مولودها الحديث وذهبت للمستشفى وقابلتها عزيزة هناك. وعندما دخلوا المستشفى قاموا بفحص الولد وكان سليما 100%. فقالت عزيزة للأم: عليك بفحص نفسك أيضا وأخذ بعض الفيتامينات. قالت الأم لها: حسنا. ودخلت المسكينة إلى الدكتور وتركت ولدها مع عزيزة. بالفعل انتهزت عزيزة الفرصة وأخذت الولد بلمح البصر واختفت. وعندما خرجت الأم ولم تجد الولد ظلت تبكي وأبلغت الشرطة. وكانت هذه الأم المسكينة حالتها صعبة للغاية، فقد كانت تذهب يوميا لمدة 2 عام إلى مركز الشرطة وتقول لهم: أحضروا لي ابني. فأصبحت قصة اختفاء هذا الطفل الذي في العريش معروفة عند جميع قيادات الأمن. وفي يوم من الأيام وصلت معلومة من أحد الجيران في العريش تقول أنه توجد هناك امرأة تعرفها منذ أن كانت في الإسكندرية بأنها عقيم، وكذلك زوجها وأختها، لكن الآن عندهم 3 أطفال، ولا أدري هل تعالجت بعد ذلك وأنجبت هؤلاء الأطفال أم لا. وكانت هذه الجارة لا تعرف ما هي قصة عزيزة بالضبط، ولكن قلبها كان غير مطمئن، لذلك قامت وأبلغت هذا اللواء الذي كان ما زال يتذكر قصة اختفاء الطفل قبل 2 سنين. بالفعل قامت الشرطة باستدعاء عزيزة وزوجها وأختها، وأثناء التحقيق معهم اعترفت أختها مباشرة بكل شيء. قالت: أختي عزيزة هي التي خططت لخطف الأولاد ال3 الذين لديها الآن، فتم تحويل عزيزة للطب الشرعي ليقوموا بفحصها، وبالفعل أثبت الطب الشرعي أنها عقيم. فقالوا لها: من هم هؤلاء الأطفال؟ قالت لهم: لا أعرف. وكان ذلك من عام 1995 تقريبا إلى عام 2016 حتى ماتت. لم يستطع أحد أن يأخذ منها أي اعتراف، فتم تحويلها للمحكمة التي حكمت عليها بالسجن لمدة 17 سنة بتهمة خطف الأطفال. وكذلك تم سجن الزوج وأختها التي قد ماتت في السجن. وقد استطاعت الشرطة أن يوصلوا 2 من الأطفال لأهاليهم ما عدا ولد واحد يدعى إسلام لم يعرفوا من هم أهله. وعندما خرجت عزيزة من السجن بعد 17 سنة كان قد كبر الأطفال، وكان إسلام الذي خطفته في أوائل الثمانينات قد وصل عمره إلى 36 سنة، وكان هو الوحيد الذي لم يجد أهله. فعزيزة لم تقول لهم أي معلومات عن أهل الأطفال، بل الشرطة هي التي بحثت وأعادت الطفلين إلى أهلهم ما عدا إسلام لم يعثروا على أهله. وأثناء سجنها لمدة 17 سنة يقول لها: هذا ولد من يا عزيزة؟ فتقول لهم: لا أعرف شيء، أنا لم أخطف هذا ابني. ولم تتكلم ولم تعترف بشيء. وكان أثناء ذلك الولد الثالث الذي يدعى إسلام يبحث عن أهله، وكان قد تزوج وأصبح عنده أبناء ويريد أن يعرف أهله. وبعد خروج عزيزة من السجن أخذ إسلام يكلمها ويقول لها: من هم أهلي؟ وهي لا تريد أن تخبره بأي شيء. يقول لها: أنت خطفتيني من أين؟ تقول له: أنا لم أخطفك، أنت ولدي. يقول لها: أنا لا أريد منك شيء، الله يخليك أعطيني بعض المعلومات. أنت أخذتيني من مستشفى الشطبي في الثمانينات، فما هو شكل أمي وما هو التاريخ؟ وهي تقول له: أنت ابن حبيبي وأنا أحبك إلى الآن ولا تريد أن تعترف بشيء. وقد تم استضافتها في أحد البرامج التلفزيونية هي وإسلام واللواء الذي كان يمسك القضية، وظلوا يتوسلون إليها أن تعترف إسلام ابن من، لكنها لم تعترف بأي شيء. وفي أحد الأيام أتاها إسلام وكان يشعر بالغضب، وقال لها عند باب العمارة: يا عزيزة، وذهب وصعد لها وهو يصرخ. وأثناء ذلك صعدت عزيزة على البلكونة، وعندما رأت إسلام ذاهب إليها وبعينه الشر
فقالت في نفسها أن إسلام سيقتلها، وهي كانت تعاني من السرطان ومتعبة، وكذلك أصبح الجميع يعرفها ويقول عنها خاطفة الأطفال. فقامت ورمت نفسها من البلكونة ولكنها لم تمت، فأخذوها وذهبوا بها إلى المستشفى وقاموا بعلاجها. وأثناء التحقيق معها اتهمت إسلام أنه قام بإلقائها، ولكن بعد التحقيقات ظهر أن إسلام ليس له ذنب ولم يقوم بإلقائها ولا شيء، وهي التي رمت نفسها من البلكونة. ظل إسلام يقول لها: يا عزيزة، الله يخليك، قبل أن تموتي قولي لي من هي أمي ومن هو أبي. وهي صامتة لا تريد أن تخبره بشيء، وقد ماتت عزيزة بالفعل دون أن تخبره من هم أهله. وظل إسلام يظهر بالصحف والتلفزيونات للبحث عن أمه. وفي يوم من الأيام رأته إحدى السيدات، وكان لديها 5 أولاد تقريبا، منهما المحامي والآخر دكتور وخلافه. فقد أتاها أحد أبنائها الكبار بصورة إسلام من السوشيال ميديا وقال لها: انظري يا أمي لهذا الشخص، فهذا يشبهني كثيرا وهذا كان مخطوف. وقبل أن يتوفى أبي كان يتحدث ويقول أنه كان يشك في المستشفى وقت ولادتي. قالت له الأم: نعم، فعندما ذهبت وولدت في المستشفى قالوا لي أني ولدت توأم، واحد منهم أنت والآخر وضعوه في الحضانة فاستلمتك أنت. وفي اليوم الثاني ذهبت وقلت لهم: أين الولد الثاني؟ قالوا لي: كان ضعيف وقد مات. قلت: حسنا، أعطوني جثته لكي أدفنه. قالوا: لا، يجب أن تقوم المستشفى بدفنه أو أنتم ستتحملون كل التكاليف. وكان هؤلاء الناس فقراء، فقالوا للمستشفى: حسنا، ادفنوا أنتم جزاكم الله خيرا. وكانت هذه هي مستشفى الشاطبي أيضا. وكانت قصة المستشفى هذه ليست هي القصة الحقيقية، فقد كان إسلام هو الولد التوأم الذي أخذته عزيزة، لكن من بالمستشفى قالوا للأم: قد أخذناه لكي نعالجه لأنه ضعيف جدا، ثم قالوا لها بعدها أنه توفي. وفعلوا ذلك لأن المستشفى كانت متورطة، لذلك لم يقولوا أن الولد تم اختطافه. وكانت هذه الأم لم تصدق إلى الآن أن ولدها مات. وكان الأب دائما قبل أن يموت يقول: أنا أشعر أن ولدي موجود وأنه تم اختطافه ولم يمت، لأن المستشفى لم يعطونا الجثة. فقاموا وذهبوا للمستشفى مرة ثانية، وقامت المستشفى بالتواصل مع إسلام وقالوا له: نحن لدينا معلومات تفيد أنه من الممكن أن تكون هذه أسرتك، هل عندك صور لك وأنت صغير؟ قال لهم: نعم. وقام بالفعل بإرسال صور لهم وهو صغير وكبير، وكذلك أرسل لهم صور أولاده، وكانت صور أولاده صورة طبق الأصل من هذه الأم وأبنائها. فقالوا له: تعالى نريد أن نتحدث معك. وبالفعل أحضروا للبيت، وينصدم إسلام عندما يراهم، فكلهم يشبهونه. فقالوا له: نعتقد أنك أنت ولدنا التوأم الذي فقدناه في المستشفى، وقالوا لنا أنه مات، لكننا لسنا متأكدين من هذا الكلام، فدعنا نقوم بتحليل DNA. قال: ليس لدي مشكلة. وعندما قاموا بالتحليل وجدوا أن هذا هو ولدهم، وأصبح عمره في ذلك الوقت 37 سنة. فقام وظل يحضن في أمه وإخوانه، فقد عوض الله صبره خير. وقد ماتت عزيزة وحسابها عند خالقها الذي لا يغفل ولا ينام. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.